مشاهدي قناة نسمع عسلامة ومرحبا بكم في هذا الموعد الرياضي جديد على قناتكم قناة المغرب الكبير. إذا البارح بعد ما تبعنا لقاء الأولمبيك دو مارسي والإكسيلونس في إطار الدور الثمن النهائي من كأس الرابطة الفرنسية واللي وفاه لمصلحة الأولمبيك دو مارسي 4 أهداف مقابل 0. اليوم باش نتابعوا مع بعضنا لقاء القمة في البطولة في كأس الرابطة الفرنسية واللي باش يجمع لايس سانت إتيان بالأولمبيك ليوني. قبل كل شيء نحب نرحب بضيفي ومحلل قناة نسمة نادر داود اللي ولا يعني غني على كل تعريف. مرحبا بك نادر. مرحبا بك انور، تحيه ليك وتحيه لاحلى مشاهدي قناه نسمة. اذا نادر ديربي لورون كما يسميوها في فرنسا، شنو ممكن نادر الديربي فاش يختلف على بقيه المقابلات؟ الديربي التحضير نتاعو يكون مختلف بحكم انه يكون عمل سهل بالنسبه للمدربين، اسهل من المقابلات الاخرين، لانه اللاعبيه تبدا عندهم يعني رغبه وعندهم موتيفاسيون وحدهم، لانه دائما الديربي عنده طبيعه خاصه، كل لاعب يحاول يبرز، لانه اللاعبيه تعيش في نفس المكان، يدوروا على نفس الاماكن، يعني تحس انه ثم اجواء طوال الاسبوع يعطي رونق خاص للقاء. هذا اللي يخلي المقابلات يعني من النوع هذايا حتى افضليه الترتيب. اكيد قاعدين نشوفوا تو نادر في الصور قاعدين يجيونا من استاد جيفخوا غيشار، يعني قاعدين نشوفوا في بعض اللاعبين. ممكن نقطة تو نادر نحب نحكي فيها مادام توا فما الصور لي غرادان. تو البارح تفرجنا في ماتش الاولمبيك دو مارسي معناها والإكسيلونس غرادان فارغين، اليوم قاعدين نشوفوا زاده كيف الغرادان فارغين. معروف جمهور سانت إتيان ممكن يتبع جمعيته، لكن اليوم انا قاعدين نشوفوا فارغ معناها الغرادان، ورغم انه مقابل ديربي كما قلت انت، وتعرف اكثر من سؤال. ممكن تو انت نادر حكيت على سانت إتيان. سانت إتيان معناها كما قلت يمر بفتره طيبه، تتصور اليوم يعني باش يحاول ياكد الصحوه اللي قاعد يمر بها تو ضد ليون اليوم؟ نتصور اكيد انه النتائج الطيبه في البطوله تساعد في كاس الرابطه او في كاس فرنسا لفريق سانت إتيان. نادر على عكس سانت إتيان اليوم قدمنا توا تشكيله سانت إتيان ممكن نحكيو عليها. في حراسه المرمى نلقاو غوفييه، نلقاو باولي، ونلقاو مارشال قائد الفريق، ايبونو ونيغي، نلقاو قدامهم دو بيفو كليمون وغيلافوغي، نلقاو لوموان ونلقاو غراديل وباميونغ المهاجم المعروف وكيتامبالا. سامحني، تعطي استقرار على مستوى النتيجه اليوم. ممكن حبينا نحكيو شويه نادر على التصريح الاخير تاع مدرب سانت إتيان اللي يقول انه ليون مرشح اكثر اليوم للفوز. حسب رايك التصريح هذايا شنو حاب يقصد به يعني مدرب سانت إتيان؟ سامحني معذره، لكن نتصور هذا تصريح يعني ذكي، يمكن حب يحط يعني البريسيون والضغط على الفريق المنافس ويقول انه هو خارج من اللعبه، لكن هذا التصريح نتصوره ذكي جدا، حب يبعد الضغط على اللاعبيه نتاعو ويرمي الضغط على الفريق الاخر ويخلي الفريق الاخر هو اللي معني بالنتيجه، وهذه مخادعه لانه سانت إتيان يعني الفوز اليوم. وزاد كما حكينا نادر قلنا اللي المدرب يعني يعول على التشكيله المثاليه اليوم. يعني سانت إتيان كما قلنا باستثناء غياب واحد بما وشفنا كون مدربين اخرين ما يعاولوش برشا على كاس الرابطه، معناها يدخل يعطي الاضافه نتاعو. يعطيك الصحه نادر. نلتحقوا توا بزميلنا معلق قناه نسمة زياد الزويغي ونخليوك انت تلتحق به، نتقابلوا ان شاء الله ما بين الميتان. شكرا لك زميلي انور الفاتناسي. موعد مع كاس الرابطه الفرنسيه. شكرا للزميل زياد الزويغي. نرجعوا شوط اول يوفى على نتيجه هدف مقابل 0 ما بين لايس سانت إتيان والاولمبيك ليوني. هدف سجله جيمي بريون في الدقيقه 40. جيمي بريون اللي كان توا يتكلم بعد نهايه الشوط الاول ويقول اللي ليون عمل بدايه طيبه وباش يواصل يحافظ على النتيجه هذه في الشوط الثاني. نادر كيفاش ترى يعني التعليق على كلام جيمي بريون توا؟ والله صحيح، هو يعني الفريق على الأروقة يقدم ويحاول أنه يقلق الفريق المنافس. ممكن الشوط الأول كان عكس كل التوقعات، تصورنا يمكن سانت إتيان كان أقرب للتسجيل، شفناه يتحرك برشا، اليوم تقريبا ما ريناهش، يعني شفنا آخر فرصة دقيقة 40 مخالفة سجل الهدف. لا هو هذاك علاش نقولوا أنه غيمي غارد يقول اللي هو فرحان بالانتصار هذايا. ظهر لي الشوط الثاني كان مغاير تماما للشوط الأولاني، شفنا ليون دعم النتيجه نتاعو سجل الهدف الثاني، وشفنا سانت إتيان كيف كان سجل عن طريق اللاعب اوباميونغ. امتلاك الكره كانت لفريق ليون، عرف بالخبره نتاعو كيفاش يخرج بالمقابله. ممكن لاعب اليوم اللي ركزنا معاه شويه اللي هو لاكازيت كيفاش ريتو اليوم انت نادر؟ بصراحه انا نقول غوميز. المقابله نتاع نهار السبت
كيف في ستاد جيرلون سانت إتيان باش ينزل ضيف على الأولمبيك ليوني باش تأثر يمكن النتيجة هذه؟ معنويا تاثر صحيح، لانه ليون نجم نقولوا حاليا تجاوز سلسله النتائج السلبيه نتاعو، ثقه كبيره في الامكانيات، ومقابله ديربي عندها احكام اخرى ما عندهاش احكام مسبقه، مقابله نتاع بطوله تختلف كل الاختلاف على المقابله نتاع اليوم. شكرا لك نادر، شكرا لكم مشاهدينا اللي كنتوا معنا اليوم. المواعيد الرياضيه ما زالت متواصله على نسمه، النهار الخميس تتبعوا مستودع نسمه، النهار الاثنين ناس سبور. شكرا لكم، تصبحوا على خير. ممكن في اللحظات الاخيره سامي اكيد يخلي حظوظ النجم وافره في الشامبيونا. سي سور مازال لعب، كنا متاكدين اللي اذا نحبوا نفوزوا بالبطوله لازمنا نتعداو بالماتش هذا. الحمد لله بون جبنا 2 بوان خير من الخساره، مازلت ما نعرفش الريزولتا الاخرى بين ترجي رابط. دونك سافا جوي ان شاء الله في لي 2 ماتش الجايين، باش تلعبوا الجولا فيراج بيناتنا وبين الترجي بوتيتر في سوسه، ومن بعد ماتش الحمامات هذاك اللي باش يخلينا نكونوا بوتيتر ابطال. اون فا كونتينيو ترافايي، نهار السبت مازال لعب. شكرا لك. نرجع لك محجوب في انتظار ان ناخذ محمد المسعود. شكرا لك. عودة إلى قاعة الجورجيني والجولة الرابعة من مرحلة التتويج ومباراة النادي الافريقي النجم الرياضي الساحلي استجوابات ما قبل المباراة مع زميلي انور الفتناس. شكرا لك محجوب. معنا لاعب النادي الافريقي كمال العلويني. اكيد كمال اليوم الماتش مش باش يكون سهل، واكيد نعرفوا الجانب التكتيكي ممكن باش يكون عنده دور كبير في حسم نقاط المباراة هذه. صحيح كما قلت، مش كان الجانب التكتيكي زاد ضروري، خاطر الماتش هذا فيه اكثر من 80% معناتها يفوز بالشامبيون. احنا بقدره ربي حضرنا الماتش هنا كما يلزم، اللي باش يعمل اقل فو تكنيك هو اللي باش يربح، وكاو معناتها لازم واحد يكون كونسنتري من الاول للاخر، كاو اللي يلعب خير ان شاء الله يربح. السنه ورجه نفسيه اليوم ان شاء الله بقدره ربي، معناتها ان شاء الله بقدره ربي نعملوا كل شيء باش نربحوا اليوم ان شاء الله. يعطيك الصحه كمال. محجوب مواصلين مع الاستجوابات. معنا عبد الحق بن صالح لاعب النجم الرياضي الساحلي. عبد الحق، ممكن اليوم النادي الافريقي يخوفكم شويه، خاصه وانه في المقابلات الاخيره ما انتصرش، قاعد يبحث على انتصار، وانتصار ممكن يخليه في الكورسه نجم نقولوا في البطوله. اكيد تحضير خاص من المباراه هذه. والله قلت يخوفنا انت ما يخوفنا حد، ما نعرفوا اللي هو ماتش كبير، ماتش مهم برشا، دونك محضرين له مليح. نتصور معنا كان ننتصروا اليوم ان شاء الله، فما خطوه كبيره للبطوله. دونك احنا مش نحطوا الشيء هذا في بالنا، عندنا ماتش اليوم 60 مينوت لازمنا نحطوا معنا، وربي معنا ان شاء الله ننتصروا. كان بون شانس. محجوب ليك الخط. شكرا لك انور. اذا نمشيو مباشره. انتصار ممكن في اللحظات الاخيره سامي اكيد يخلي حظوظ النجم وافره في الشامبيونا. سي سور مازال لعب، كنا متاكدين اللي اذا نحبوا نفوزوا بالبطوله لازمنا نتعداو بالماتش هذا. الحمد لله بون جبنا 2 بوان خير من الخساره، مازلت ما نعرفش الريزولتا الاخرى بين ترجي رابط. دونك سافا جوي ان شاء الله في لي 2 ماتش الجايين، باش تلعبوا الجولا فيراج بيناتنا وبين الترجي بوتيتر في سوسه، ومن بعد ماتش الحمامات هذاك اللي باش يخلينا نكونوا بوتيتر ابطال. اون فا كونتينيو ترافايي، نهار السبت مازال لعب. شكرا لك سامي. نرجع لك محجوب في انتظار ان ناخذ محمد المسعود. ألف مبروك للترجي الرياضي التونسي، ألف مبروك للكرة التونسية. التتويج هذايا التتويج الغالي بالكأس الغالية، كأس رابطة الأبطال الإفريقية. نحن توا فريق نسمة متواجدين في المعقل التاريخي للترجي الرياضي التونسي في باب سويقة. حقيقة أجواء جميلة ياسر. أحباء الترجي قاعدين يتوافدوا منذ نهاية المباراة، قاعدين يتوافدوا معنا. بعض الأحباء حابين نحكيوا معاهم على إحساسهم بعد 17 سنة انتظار الكأس هذايا. معنا وجدي محب للترجي الرياضي التونسي. وجدي أكيد طال الانتظار، لكن في الآخر جات الكوب. برسمي فرحانين برشا، وهاك تشوف الأجواء هوني في باب سويقة، وان شاء الله ديما هكا. وبرسمي انا وقعناكم اللي احنا الترجي اقوى جمعيه، وديما تقعد اقوى جمعيه. وجدي اكيد فرحه كبيره اليوم في باب سويقة. بالطبيعه ديما باب سويقة هكا، سواء في البطوله سواء في الكوب سواء في الشامبيونز ليج، وان شاء الله حتى في الجابون ان شاء الله. اكيد يعني اجواء كبيره. معنا كذلك محب اخر ممكن اكبر شويه في العمر ينجم يحكي لنا، اكيد فرحته اكبر من الجينيراسيون الصغيره. بارك الله فيك. والله الفرحه كانت كبيره على خاطركش تخسرنا شويه في المقابله ما كانت سهله كما كانوا ينتظروها برشا ناس. ياسر حكاوا على 3 بلاش، حكاوا حتى على 4 بلاش، اما المقابله كانت صعيبه برشا في وصل معناها في اللعب. صحيح البونتو الاول فرهدنا، اما في الاخر كانت الفريق المغربي كان قوي ياسر، ما كان سهل. والترجي زاد برهن، زاد على قوته، خاطر في الاخر عرف كيفاش ياخذ المقابله، وعرف حتى الممرن عرف التغييرات كانت في بلاصتها،
ما نعرفوش زاد دي كاستيل يعرف ياسر التوانسه ويعرف النفسيه نتاع التونسي ولعب ياسر زاد على معناها على قوه التراجي اللي كان كنا في معناها حسيناه اللي في وقت ما الفريق المغربي خذا علينا الاسبقيه وخفنا ياسر من المقابله هذاك علاش اللي الفرحه كانت متضاعفه برشا معناها فهمت وبرشا نهائيات اللي لعبتها التراجي والنهائي هذا هو الاحلى خاطر كان تتويج كبير وتتويج بعد الثوره ومبروك للتوانسه ومبروك لتونس الكل مش كان للتراجي معناها لحباره شكرا لك اكيد نواصلوا مع الاحباء الاخرين. اكيد لو كان تحكينا كيفاش عشت النهار هذايا اكيد كنت على اعصابك. بالطبيعه كنت على اعصابي، هذا احلى تتويج واحلى هديه لتونس بعد ثوره، بعد الاحداث اللي عاشتها تونس. ان شاء الله تكون مبروك علينا وان شاء الله تكون وجه خير على تونس. شكرا لك. معنا كذلك محبه فريده من نوعها لقيناها في باب السويقه. محبه حابين نحكيو معها على حبها للترجي الرياضي التونسي. لو كان تحكينا من وقتاش انت تحب المكاشخه؟ انا والله ملي صغيره يعني ملي صغيره بابا يحب المكاشخه، نسكن في باب جديد. الحمد لله يا ربي وفقني يا ربي وجينا باب السويقه، جيت حبيتها اكثر ونفرح اللي يحب التراجي وكان بحقيقه. ونهدي تحيه هذه والفرحه هذه لكل ما هو حاضر في تونس وغايب. فرحه ما توصفش راهي في باب السويقه اللي صارت اليوم، فرحه غير عاديه. وانا ملي فات البارتي وانا نزغرت اللي روحت. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. أكيد مازلنا مواصلين مع التغطية الكل الفرحة جماهير الترجي الرياضي التونسي في باب السويقة. مهدي لك الخط. شكرا لك. انور الفتناسي مباشرة من باب السويقة، وقبله كان عبد الرحيم سقاستي من الحديقة باو. معنا لاعب الترجي الرياضي التونسي حسام حمام. حسام أكيد زوج فرق يعرفوا بعضهم بالكدا في البطولة، شنو ممكن يختلف الماتش هذا على بقية الماتشات؟ الماتش بتاع شكون باش ياخذ المرتبة الأولى، ماتش بين زوج جمعيات كبار كرة يد. سلاب الجمهور خير من عملناه والحمد لله باهية. ان شاء الله نكون حافظ لان احنا نشوفوا هون مزيان ان شاء الله في الماتش هذا ان شاء الله. بون شونس حسام. مازلنا مواصلين. ذاكر شكرا لك محجوب الى جانبي سي شادي القايد. سي شادي النادي الافريقي اليوم ينتصر، لكن كنتوا تستناوا منافسه كبيره كما اللي ريناها اليوم. الحمامات ذهلي على عكس مقابله الذهاب اليوم كانت مشيت مع الكلوب نقطة بنقطة، كنا نشوفوا معناها تسابق وتلاحق في السكور، نيفو كان قريب البعض. لا صحيح، وهذا كنا نستناو فيه، من خاطر الحق رانا نستناو فيه. بعد مباراة الكبيرة عداها الحمامات ضد الإطوال في سوسة 19 وما خسرش حتى مباراة، تبعناهم قاعدين نتبعوا فيهم. والفريق كبير الحمامات، وخاصة عملوا لنا مشاكل نحن في الهجوم. عندها تبارك الله ساعد كما وائل جلوز، عندها حراس منافع في الكامل. نحن باهي لعبنا دي مومون جد دي مومون نلعبوا بالكدا، بناخذوا دي مومون يتيح شويه ريتم يصير فيه تسارع. مي انا فرحان الليكيب نتاعنا عندها شخصيه تريز امبورتون حتى نرجعوا في السكور. مي لو بلوز امبورتون احنا شدينا الماتش دو بوت اون بو، هذا لو بلوز امبورتون. حكمنا في الماتش رغم ترجع علينا الحمات. انا بالنسبه لي انا الليكيب نتاعنا في الاتاك بيان كاربيوي. نجموا نقولوا دخلنا في الماتش صحاح توا البطوله دخلت المنعرج اللي بيه الفايده. والله دخلت، وانا نقولها لك مش نقول السر باش نقولوا راهو سنسنا فما ماتشات لعبناهم نربحوا بسهوله ونربحوا واحده كي نلقاو ماتش كيما هذا. انا كنت خايف منه الماتش هذا، بعد الماتشات الاخرين نربحوا فيهم من غير مجهود كبير. كي تلقاو بوزيسيون كيما هذايا سي بيان. انا دابري مو احسن ماتش هذا في السيزون هذايا وشيء يبشر بكل خير. يعطيك الصحه سي شادي. حظ سعيد في بقيه المشوار. اكيد محجوب. معنا مش سامي سعيدي، معنا بيب جوارديولا الهاندبول في تونس، خلينا نقولوا اصغر مدرب الى حد الان. ذلك تتويج عنده معنى كبير وفرحه كبيره اليوم للمدرب سامي سعيدي بالتتويج هذا. بسم الله الحمد لله يا رب. اليوم المنتخب التونسي في اول ظهور ليه بعد التتويج الافريقي في لقاءه ضد المنتخب البرازيلي. اكيد يمشيو الى الاستجوابات بعد المباراه مع المدرب الان بورنو مع زميلي انور الفتناسي. شكرا لك محجوب. ومعنا الكوتش مسيو لابورت. Alors monsieur Alain, aujourd'hui, plusieurs jeunes joueurs ont inscrit leur retour à la sélection. Est-ce que vous êtes satisfait de la performance qu'ils ont montrée aujourd'hui? Oui, je suis content parce qu'on a gagné contre une bonne équipe du Brésil qui prépare une compétition très importante, un tournoi qualificatif pour les Jeux. Bon, il ne faut pas non plus se tromper, hein. Ils sont arrivés hier avec le voyage dans les jambes. Mais pour nos jeunes joueurs, ils ont besoin de répéter ce genre de match.
C'est pour ça que je les mets en danger de temps en temps contre des équipes comme ça. Quand on perd, on est critiqué. Mais là, ils apprennent beaucoup. Ça les change beaucoup du rythme du championnat. C'est d'autres problèmes à régler. Ils ont été à la hauteur aujourd'hui. Oui, moi j'ai bien aimé. On a eu un peu de mal en défense au début. On avait du mal parce qu'il nous manque des gauchers, mais on s'est adapté collectivement. Ça c'est intéressant, il y a des messages qui commencent à passer. Merci coach. محجوب نرجع في انتظارنا دينا في قناة نسمة في المغرب الكبير. مرحبا بكم في هذا الموعد الرياضي الجديد. كرة اليد ما زالت متوسعة على قناة نسمة. إذا بعد ما كنا تبعنا زوز لقاءات اليوم في الدور الربع النهائي من كأس إفريقيا للأندية الفائزة بالكأس، سنتابع الآن مع بعضنا مقابلة النجم الرياضي الساحلي ضد فريق وداد سمارة من المغرب. أكيد كالعادة يحضر معي في التحليل الفني زميلي منجي البلاني. مرحبا بك سي المنجي. مرحبا عمر. إذا مشاهدينا نمشيو مع فصل إشاري ثم لنا عودة مع مباراة النجم الرياضي الساحلي وفريق وداد سمارة من المغرب. مشاهدي قناة نسمة عسلامة ومرحبا بكم. كرة اليد ما زالت متواصلة على قناتنا وتغطيتنا لفعاليات بطولة افريقيا للأمم لكرة اليد المغرب 2012 ما زالت متواصلة. وصلنا لليوم الختامي، كنا مع بعضنا طيلة 10 أيام، قدمنا لكم تقريبا كل يوم أكثر من 12 ساعة هوند، كنا قدمنا لكم فيها بلاتوات تحليلية قبل وبعد كل مباراة، وكان عندنا كذلك برشا أجيال من لاعبي كرة اليد حاضرين معنا. اليوم نحن توا باش نبداو مع بلاتو خاص بمباراة المنتخب الجزائري ومنتخب كونغو الديمقراطية في صنف السيدات، مقابلة ترتيبية من أجل الظفر بالمركز الثالث. لكن قبل كل شيء نحب نرحب بضيوفي في البلاتو، هما في مشاهدي قناة نسمة عسلامة ومرحبا بكم. كرة اليد ما زالت متواصلة على قناتنا وتغطيتنا لفعاليات بطولة افريقيا للأمم لكرة اليد المغرب 2012 ما زالت متواصلة. وصلنا لليوم الختامي، كنا مع بعضنا طيلة 10 أيام، قدمنا لكم تقريبا كل يوم أكثر من 12 ساعة هوند، كنا قدمنا لكم فيها بلاتوات تحليلية قبل وبعد كل مباراة، وكان عندنا كذلك برشا أجيال من لاعبي كرة اليد حاضرين معنا. اليوم نحن توا باش نبداو مع بلاتو خاص بمباراة المنتخب الجزائري ومنتخب كونغو الديمقراطية في صنف السيدات، مقابلة ترتيبية من أجل الظفر بالمركز الثالث. لكن قبل كل شيء نحب نرحب بضيوفي في البلاتو، هما في الحقيقة ما عادش ضيوف، ولاو ولاد نسمة. على يميني مدام ليندا. مين يا مدام ليندا، شنو أحوالك؟ لاباس يسلمك. على يساري كذلك مدام جميلة بوزيان. مدام جميلة شنو أحوالك؟ الحمد لله. أكيد المنتخب الجزائري معروف يعني بحبه للوطن وحبه للعالم، ورينا هذا البارح في مقابلة الجزائر ذكور ضد المنتخب المصري. نكمل معك مدام جميلة. المنتخب الجزائري كان بدا يعني الكان هذه بهزيمة ضد المنتخب التونسي، من بعد مشى في سلسلة نتاع انتصارات تقريبا في منافساته مع المنتخبات نتاع افريقيا السوداء، نجم نقولوا من هزم في حتى مقابلة. شوف je reviens à la préparation يعني la bonne préparation d'une équipe هذه هي. أكيد مدام جميل، أنت باش تكون فرحانة بمردود البنات الجزائريات، كذلك الشعب الجزائري باش يكون فخور جدا. نذكروا اللي المنتخب الجزائري كان انهزم البارح ضد شقيقه والمنتخب التونسي. هاو نشوفوا مع بعضنا شنو اللي صار في لقاء البارح. نتيجة مباراة النصف النهائي اللي جمعت البارح المنتخب الجزائري والمنتخب التونسي. نجيك مدام ليندا. المنتخب الجزائري كان كما قلنا انهزم في مباراته الأولى ضد المنتخب التونسي، يرجع البارح وينهزم ضد المنتخب التونسي كذلك. شنو يمكن العناصر والنقاط اللي خلت المنتخب الجزائري ما نجمش يتفوق على المنتخب التونسي في الكان هذه؟ hier par exemple. نلتقي في ذلك الحين، إلى اللقاء.
شكرا لك منير. اذا الكلنا حابين نشوفوا المنتخب الجزائري الى جانب المنتخب التونسي على البوديوم، لكن نذكروا اللي الاربعه الاوائل في البطوله هذه بالنسبه للسيدات يترشحوا مباشره الى بطوله العالم في صربيا 2013، وهما المنتخب الجزائري ومنتخب كونغو ديمقراطيه، منتخب تونس والمنتخب الانغولي. يلتحق بنا في البلاتو توا سي محمد تومي المستشار التحكيمي. مرحبا بك سي محمد. ربي يبارك فيك سي انيس، ربي بفضلك. يلتحق بنا زاد زميلي قيس الفريني، قيس اللي باش يعمل بنا دور اليوم مع المقالات الصحفيه في بريسكان. مرحبا بك قيس. مرحبا يا نور. معناتها ما كانوش في الدور النهائي. نرجع لك مدام ليندا، ظهر لي العشرة دقائق الاخرانيين في كل ماتش انت كنت لاعبه، قيمه العشرة دقائق الاخرانيين وقيمه التركيز في العشرة دقائق الاخرانيين. نعم بصح كي يتكلم انا مدام جميله، خبره لاعبات المنتخب الوطني التونسي. وي الوغ سي فري كو انا راني دربت في تونس المستقبل المرسى، راني في 99 ومازال نشوفهم البنات مازال يلعبوا. يعني تعرف الهاندبول في تونس. اكزاكتومون، يعني شيء ما يغيبش عليا. صعيب باش تكون ديك العلاقه فريمون ما نكونوش قراب برشا اكزاكتومون. اي سا يفو بونسي على سا، وان شاء الله هي اليوم الحظ مع بيان سور راني اليوم نشجع تونس. وانت بنت تونس. وانا بنت تونس. سي محمد، ظهر لي الخبره زاده تاثر على المونتال، يعني تاثر على الجانب النفسي، اللي يلزم اللاعبه تكون حاضره نفسانيا باش تبعد على النقاشات مع الحكم، وانت كنت حكم وظهر لي تعرف فما يصير شد عصبي كي يقرب الوقت يعني في المقابلات هذه. والله هو كما قالت توا اختنا جميله، معناتها لاساندون بسيكولوجيك هو عنده قيمه. لازم اكيد يسمعوا فينا جيلاني معرف وماجد حمزه، يلزمهم يزيدوا يخدموا ولما لا يقدموا الاضافه في مناسبات قادمه. باردون ريسبكتي لو شوا دو لونترينور، ما ظنيتش انا ان لونترينور يعني يحب الفريق تاعو يخسر ولا كي ما يدخلش اللاعبين. اكيد هذه هي الروح الرياضيه. مدام جميله، رايك في الموضوع هذا؟ والله انا جو سي يعني نشاطر اختيارات هذه المدرب الان بورت، حظ سعيد للمنتخبنا وحظ سعيد للزوز ملاعبيه ماجد حمزه والجيلاني كذلك. نمشيو مع فاصل اشهاري وراجعين من بعد شوي. شكرا مهدي، مرحبا بكم. وانور فطناسي كما كل يوم مرحبا بك انور. والبدايه باش تكون معاك مع معرض الصحافه واهم العناوين. بالطبيعه قلنا البارح لعبت كل قاعده تسخن لليوم على خاطر بعد مباراه ديربي ومباراه المنتخب الوطني التونسي والمغربي ما كانت اهم العناوين. ايفيكتيفمون مهدي، اليوم الحدث اللي خذا حيز كبير في الصحافه التونسيه هو انتصار المنتخب الوطني التونسي البارح ضد المنتخب المغربي، وكما كنا حكينا البارح الصحافه التونسيه اليوم كانت فرحانه وتفاعلت مع الانتصار هذا، ورينا برشا عناوين كما اللي جاء في الصباح اليوم، كسب كبير في ديربي مثير، كيف لو كوتيديان اون فيكتوار بروميتوز ولو طون ديبيو اون فانفار. معناها العناوين هذوما نفهموا اللي الصحافه التونسيه اليوم كانت فرحانه. بون انتصار باهي ومعناها دخله باهيه لليكيب ناسيونال، لكن يلزمنا ديما نحطوا ساقينا في القاعه كما نقولوا، والصحافه ديما تستنى في الدوره كالعاده، معناها اي عثره هكا ولا هكا راك باش تلقى العكس نتاع العناوين هذوما. تفضل نواصلوا مع مازلنا في تونس اما مع لابريس مادي اليوم اللي كتبت ارتيكل فوت اي بوليتيك اون افريك. بعدت شويه معناها على الكان، اما حكيت لهنا على العلاقه ما بين كره القدم والسياسه، وحكيت على عيسى حياته واللي عنده بيريود كبيره معناها هو على راس الكونفدراليه توا. كيف حكيت لهنا على لا بروميير دام في الكاميرون اللي كانت هي وراء معناها كيفاش نقولوا جاء لوتر ماتيوس معناها اللاعب الالماني، كان هو باش مترشح باش يشد ليكيب ناسيونال نتاع الكاميرون، لكن السيده الاولى نتاع الكاميرون قالت لي اللاعب هذايا معرس ومطلق في برشا مناسبات، دونك البروفيل يمكن زيد احمد هذاك علاش قالت البروفيل نتاعو ما يساعدش باش يكون هو مدرب المنتخب الكاميرون. زبير، اهميه الرياضه وتوظيف هي قاعده تقسم البلاد الى شقين، وهذا مش حاجه باهيه برشا. نواصلوا معك. نواصلوا مهدي، نمشيو للمغرب. الصحافه المغربيه اليوم على عكس الصحافه التونسيه تاثرت بهزيمه المنتخب المغربي، خاصه وانه نعرف المنتخب المغربي مرشح بارز معناها للظفر. كانت مفاجاه بالنسبه للصحافه المغربيه. كانت مفاجاه يعني، وحسينا حتى حاله احباط في الصحافه المغربيه. اليوم اخبار اليوم المغربيه حكيت على اعتماد عناصر تفتقد للتنافسيه وافتقاد الروح القتاليه، وحكيت على الحظ. ما عرفناش انا والحظ خاطر
رينا الحارس البارح ايمن المثلوثي عدى ماتش كبير، كيف الهدف نتاع المنتخب المغربي زاد كان مسبوق بتسلل، دونك ظهر لي ما فماش حظ، المنتخب كان ربح الماتش نتاعو هكا. باش تغشوا عليكم مشاهدين تاع قناه نسمه اللي في المغرب الكبير. تفضل انا مهدي، باش نمشيو للصحف العالميه، باش نخدموا مع الصحف العالميه. ليكيب اليوم حكيت وكتبت على لي فخيغ زينمي دو ماغريب، لهنا حكيت على جمال الساحي ويونس بالهند، زوز ملاعبيه نتاع مونبولييه. نحن نقولوا لليكيب راهو ماناش دي زينمي، رانا اخوات، يعني المغرب وتونس اخوات، مانيش نصلح في غلطي لهنا، لكن تونس والمغرب اخوات، وان شاء الله سي دي اكسبرسيون راهو يتقالوا لي فخيغ زينمي، لوت فراتريسيد تتقال ايضا ما بينات زوز انديه في الدربي بالطبيعه اللي كل شيء يجمعهم، لكن في 90 دقيقه الكره هي اللي تفرقهم. علاش؟ خاطر مبتغى واحد اللي هما 3 نقاط. هذه غوفي دو بريس، هذا اهم ما كان في العناوين الصحفيه بالنسبه لليوم. 24 جانفي. شكرا لك انور الفطناسي. وكما رجعت الصحافه على مباراه البارح، باش نرجعوا ايضا نحن اليوم مدة 75 دقيقة عودة على آخر الأرقام والتعليق والتحاليل، والبداية باش تكون مع نور الفطناسي مع معرض الصحافة. مرحبا بك أنور. مرحبا بك مهدي، ومرحبا بالحضور الكل، مرحبا بالمشاهدين نتاعنا. كالعادة اليوم باش نبداو الجولة نتاعنا مع الصحافة التونسية. الصحافة التونسية طرقت اليوم البرشا مواضيع، كان أهمها هو الجولة الثانية هذه اللي تلعبت اليوم ومازال تونكور كما قلت انت مهدي. رجعت بصفة أخص للمنتخب الليبي. جريدة الصحافة اليوم كتبت مسألة حياة أو موت، كيف لو كوتيديان كتبت سينيغالي ليبي دو او ميور. لهنا كالعاده الصحافه بدات الحسابات بالطبيعه، لي ماتش سونكسيون هذوما، لي ماتش كوبري نقولوا نحن. بالطبيعه كما قلت انت مهدي، المنتخب الليبي عدى ماتش باهي، حتى في صوره لو كان ما ترشحش لا قدر الله المنتخب الليبي، يلزم الصحافه معناها تعطي حق المنتخب هذايا اللي مر بظروف صعيبه اللي نعرفوها الناس الكل. الصحف الاخرى مهدي التونسيه كيف رجعت وحكيت بالتفصيل على لقاء تونس والمغرب، ورجعت للعوامل اللي صنعت الفارق واللاعبين. كيما لو طون حكيت اليوم على اللاعب المغربي القنطاري اللي ممكن يخسر مكانه في تشكيله المنتخب المغربي بعد المردود اللي كان وراه معناه في لقاء المغرب والمنتخب التونسي. كيف الصحافه كتبت على اللاعب زهير الذوادي اللي يخوض الكوب دافريكا هذايا ويلعب على زوز وجهات. الوجهه الاولى انه يساعد المنتخب الوطني التونسي باش يمشي ويقدم في الكومبيتيسيون، كيف يلعب باش يقنع المسؤولين نتاع اف سي كون الالماني كونهم يقتنعوا بالمردود نتاعو. ظهر لي فرصه المقبل بالنسبه لزهير الذوادي. اكيد لهنا مهدي نحكيو فرصه قدام الذوادي باش يلعب في النيفو هذا القوي نتاع الكوب دافريك اللي يختلف نوعا ما على النيفو اللي نشوفوا فيه في البطوله. اكيد البطوله نتاعنا مش فرد مستواه هي وبطوله افريقيا. نورمالمون كي يبدا ملاعب عندك، سامحني كي قصيت عليه، كي يبدا ملاعب يعرف اللي فما عينين يتبع فيه ما يعطيش روندمون. ممكن هنا تاثر شويه تقول انت على نفسيه اللاعب معناها. باهي نواصلوا مهدي. الصباح اليوم كتبت وحكيت على تخوف الوفد التونسي من التنقل الى ملعب فرانسفيل، لان ليكيب ناسيونال باش تلعب في اللقاء الثالث ضد الجابون. مقر الاقامه نتاع المنتخب بعيد 50 كيلومتر على الاستاد نتاع فرانسفيل. لهنا المسؤولين في الوفد التونسي اتصلوا بالكاف واتصلوا بلجنه التنظيم باش يوفروا الحمايه اللازمه للمنتخب الوطني. حاجه اخرى زاد المنتخب الوطني التونسي باش يتحول قبل 24 ساعه من اللي كان باش يتحول قبل نهارين بالطبيعه من المباراه، غير نوعا ما التعامل تاعو مع المباراه الاخيره مع البلد المنظم. تفضل. على كل ونذكروا مهدي في 2010 في انغولا معناها كابيندا، ان شاء الله ما تصيرش كارثه اخرى. نعرفوا افريقيا ديما راهو كابيندا لونكلاف تاع كابيندا من غير ما نرجعوا على التاريخ، بلاصه حساسه جدا، ماهوش الشان توا في الجابون، وان شاء الله لاباس بالطبيعه. ان شاء الله. على كل نمشيو للصحافه المغربيه مهدي اللي هاجمت المنتخب المغربي اللاعبين وكذلك المدرب. عليه افتكت الانياب نتاع الاسود الاطلس. الصحافه المغربيه اليوم خذت هي الانياب وكشرت عن انيابها. جريدة المنتخب قالت تشكيلة مضطربة وهجوم بلا أنياب. سامحني سؤال أنور، عليه استنيت أكثر من 24 ساعة 48 ساعة بعد المباراة، ما تمش استوعاب النتيجة بعد 24 ساعة؟ استناو نهارين؟ استناو قاعد تستنى الصحافة المغربية. اليوم جات الرياكسيون معناها نتاع الصحافة المغربية، حتى الجماهير اللي في الجابون مهدي اليوم كانت هاجمت الحافلة نتاع المنتخب المغربي. وقت اللي كانوا كملوا السيونس دونترينمون نتاعهم كانوا غاضبين على ما استوعبوش يمكن الهزيمه ضد المنتخب. الحلقه قوسين سامحني اون انتراف للغوفي دو بريس نتاعك انور، لكن اللي كنت نادر غينيا استوائيه افتتحت النتيجه ضد السنغال منذ لحظات. نواصل. بعد نواصلوا ونختموا مع النخبه الرياضيه اللي حكيت على اجره جيريتس وكتبت ضحك على الشعب. لهنا ظهر لي تذكرنا بلومير مع المنتخب الوطني التونسي، وحكيت الاجور نتاع المدربين
المدرب جيريس ظهر لي زوز اسابيع التالي ولا وقت اللي انتصر المنتخب المغربي على المنتخب الجزائري 4 بلاش كان يستحق ويستحق الدوبل نتاعو حتى اكثر كان توا ولا هو على فكره الاجر نتاعو 250 مليون يعني 1000 يورو المدرب لا 500 مليون في الشهر يعني كان في الهلال السعودي كان ياخذ اكثر. على كل تجربه جديده هي المدرب جيريتس مع المنتخب المغربي. هذا بشهاده ويطردوه ما يسالش. نحن نستناو من الصحافه المغربيه والاقلام نتاع الصحافه المغربيه تكون يعني تلطف شوي الاجواء على كل ما زالت مقابله لعبتها المقابله ضد المنتخب التونسي. ان شاء الله المنتخب المغربي كما نقولوا معناها يلقى روحه في المقابله الجايه. هذا اهم العناوين بالنسبه اليوم الاربعاء 25 جانفي. شكرا لك انور فطناسي، شكرا لك كنت موجود معنا. اذا التعليق اولي على إذا البداية سيد أحمد كما تعرف كما كل يوم باش تكون مع معرض الصحافة أهم العناوين مع أنور الفطناسي. مرحبا بك أنور. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالحضور الكل، مرحبا بمشاهدي قناة اسمها اللي قاعدين يتبعوا فينا. كالعادة باش نبداو جولتنا مع الصحافة التونسية. اليوم مهدي الصحافة التونسية في صفحتها الرياضية ركزت على لقاء المنتخب التونسي ومنتخب النيجر. تقريبا مختلف العناوين الكل المتعلقة بالمقابلة هذه كانت متشابهة وأجمعت الكل على ضرورة التركيز والابتعاد على الغرور. هذاك علاش الشروق اليوم قامت بحوارات مع مجموعة من الإعلاميين المتخصصين في الرياضة اللي أكدوا على ضرورة عدم الإفراط في الثقة. كيف صباح حاورت اللاعب السابق مختار ذويب اللي حذر بداره من الغرور ونجم نقولوا عنده الحق. الصريح كتبت نعم لي راحة البال لا للاستسهال. اليوم رينا ظهر لي برشا استسهال وما عرفناش راحة البال في المقابلة الكل. هذا ايش عندنا اليوم؟ شنو تكتب اليوم هادي غدوه جبنا اليوم انور ولا يسبق الجرايد دوما لا يون بيان سور. هذه الاهم كونه نحن نسبقوا معناها الصحف معناها نشوفوا شنو باش تهبط غدوه العناوين باش نلقاوها تعكس مباراه اليوم والصعوبه اللي لقاها المنتخب التونسي في الانتصار. المغرب اليوم كتبت غسره وتعدات. الصريح عدد غدوه باش نلقاو فيه مقال متعلق بصوره الزوز مدربين جيريتس ورور بعد الهدف اللي سجله عصام جمعه، وكتبت ان شاء الله ذاك حد الباس. الشروق كتبت بعد الانتصار 3 نقاط انتصار ما كانش ساهل مهدي اليوم. هذا هم معنا بطبيعه غدوه. هذا شنو باش تقراو في الصحف التونسيه في انتظار الصحف المغربيه بطبيعه غدوه اللي ننتظر في خيبه كبيره وحسره كبيره واللي باش تترجم في العناوين وفي الكتابات بطبيعه. شكرا لك انور الفطناسي. كما حكينا على المباراه اللي باش نرجعوا لها نحن مشاهدي قناه نسمه. والبدايه كما كل يوم باش تكون مع معرض الصحافه واهم العناوين. جينا من عند انور الفطناسي. مرحبا بك انور. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالحضور الكل، ومرحبا بمشاهدي قناه نسمه. كالعاده فقرتنا اليوميه مع الصحف نعملوا دوره نشوفوا شنو الصحف غدوه والعناوين اللي باش يلقاها القارئ التونسي في مجموعه من الجرايد التونسيه. اخترنا اليوم جريده المغرب اللي خصت في عدد غدوه 3 صفحات المخصصه لكاس افريقيا باش نلقاو في مقال الأسوأ لن يتكرر. حكيت فيه على أهمية النتيجة على حساب اللعب والمردود اللي ما ارتقاش لمستوى الانتظارات. كيف خصت زوز مقالات اللاعب يوسف المساكني. الأول في حوار مع مراد محجوب اللي قال الامتياز المساكني في اللقاء الأخير، وكذلك مقال آخر فيه يوسف القاطرة التي تحمل أمال المنتخب. وبيت يوسف المساكني محط أنظار مجموعة من المنتخبات ولينا خايفين لهنا مهدي لو كان يوسف المساكني ما يكونش في نهار وشنو المنتخب ينجم يعمل. كيف نواصلوا مع المغرب اللي حكيت على قضية المصورين وحكيت على تتويق قضية المصورين. الزميلين محرز برناس وحسني منوبي اللي تم سحب بطاقات الاعتماد نتاعهم في السابق اليوم ترجع لهم بطاقات الاعتماد. وظهر لي البلاتو نتاعنا البارح مهدي والموقف اللي كنت خذيته وانت وخذاوه الحضور الكل حتى اكلوا. نحب جوست نرجعوا لقيصر. ما هو لقيصر خاطر عمل كبير وكبير جدا قام به شهاب الخير كما نشكروا الناس وقت اللي تخدم خدمتها. انا نواصلوا معك. نمشيوا للشروق مهدي اللي كتبت نعم تأهلنا لكن على اعصابنا. ان شاء الله في الماتش الجاي المنتخب ياكد التأهل نتاعو ويكون مردوده احسن من المردود في المقابلات اللي فاتت. باش نختموا مع الصريح مهدي اللي غدوه ان شاء الله في العدد نتاعها باش نلقاو عنوان طريف كول مادامك ترابلسي. لهنا الصريح ما يحكي على ترابلسي وبن علي لكن تحكي على مدرب المنتخب سامي ترابلسي اللي حكيته انه المدرب هذا كانت عارض الانتقادات حتى حد ما يعلو فوق الانتقادات هذيا، لكن ان شاء الله سامي ترابلسي يمشي مع المنتخب هذا البعيد ان شاء الله ياكل وياكل كما نقولوا. انا كيفاش يعرف الاخبار نتاع غدوه يعني
اي يظهر ما نعرفش فما خدمه كبيره في الكواليس وعلاقات كبيره ايضا في الكواليس. شكرا انور، هذه اهم العناوين باش نقراوها غدوه بالطبيعه في الصحافه الوطنيه. مرحبا بسي عبد الحق بن شيخه ومرحبا بكل مشاهدي قناه اسمع اللي قاعدين يتبعوا فينا كالعاده. مادي جولتنا مع الصحف اليوم مش باش نبداوها من تونس، مي باش نبداوها من الجابون المنافس نتاع تونس في المقابله الجايه، وبالتحديد مع صحيفه اليونيون اللي ما زالت فرحانه بالتاهل وبالانتصار على المنتخب المغربي، وكتبت إيلزون مونجي دو ليون. نحن نقولوا لهم اذا كان اللحم نتاع الاسود بنين راهو اللحم نتاع نسوره مش باش يكون بنين، بالعكس باش يكون مر. نكملوا مع البارول دو فوت، صحيفه يوميه على النت مهدي اللي حاورت المدرب رور اللي قال لا دومي فينال سوري سور لو غاتو. لهنا حكى على الهدف وكونه حصل وهو التاهل، واذا كان جات نتيجه ما خير مرحبا بها. نوصلوا مع الكوجينه مهدي، قلنا جاتو قلنا اللحم، توا باش نمشيو مع الكوت ديفوار ويمش نلقاو ايفوار تي في بوان نت كتبت على ديدي دروغبا نجم تشيلسي والمنتخب المنتخب الكوت ديفوار كلوتيلد دروغبا اللي متواجده في مالابو توا وقاعده طيب في الماكله للجماهير كميات كبيره وكبيره جدا. نحن شو نقولوا مادي نتمناو كانوا دروغبا تواتيه الفرصه باش يلعب في الصومال ولا في اثيوبيا باش هكاك تمشي الوالده نتاع دروغبا والطيب باش هكاك ينجموا ياكلوا. انور مادي كالعاده مشينا شفنا الصحف شنو غدوه باش يجي يعني عناوين اهم العناوين في اهم الصحف التونسيه. الصريح غدوه باش تنشر مراسله من مبعوثها الخاص في الجابون فيها تفاصيل تفاصيل اجواء المنتخب قبل لقاء الجابون، وحكيت زاد على العروض والانديه اللي تحاول تتصل بيوسف المساكني. الشروق كتبت انور الحداد نعم اصبح هدفنا الحصول على كاس افريقيا، ظاهر لي من الترشح بصعوبه للكان توا انور الحداد ولا يطمح وكونه يهز الكوب دافريك. طموح مشروع بالطبيعه، طموح مشروع لكل تونس. نختموا مهدي مع التونسيه كيف غدوه باش تنشر مراسله من مبعوثها الخاص في الجابون، حكيت فيها شوي على اخبار الكان وعلى المدرب رور اللي يحذر من المنتخب التونسي، كيف حكيت على اختفاء شهاب بالخيري. واضح بالطبيعه باش نرجعوا على كل المواضيع هذه باكثر تدقيق، لكن البدايه باش تكون برشا لاعبين اخرين اللي بعد يزون بيني كونفيرمي، لكن البدايه كما كل يوم باش تكون مع معرض الصحافه وابرز العناوين باش نلقاوها غدوه في الصحف الوطنيه. معاك مرحبا بك نور فاطمه. مرحبا بك مادي، مرحبا بالحضور الكل ومرحبا بمشاهدي قناه اسمع. كالعاده باش نبداو بفقرتنا لا ريفيو دو بريس نتاعنا. البدايه باش تكون مع ليكيب الصحيفه الفرنسيه اللي حكيت اليوم على منتخب الكوت ديفوار، وكنا حكينا مهدي وكان تتذكروا قلنا ليكيب اللي هي مراهنه على الكوت ديفوار وغانا والسنغال والمغرب باش يهزوا الكوب دافريك. السنغال والمغرب راوحوا ايفيكتيفمون، هذاك علاش توا ليكيب قاعد لها كان الكوت ديفوار وغانا قاعده تدافع عليهم ومازال ولات تشتري كيب ومازالت تونس خارج حسابات ليكيب حتى لتو. نرجعوا لتونس مهدي غدوه شنو باش نلقاو في الصحف نتاعنا واهم العناوين. المغرب كالعاده تقدم لنا تغطيه خاصه للكان والاجواء المنتخب الوطني في الجابون. من اهم ما نلقاو في المغرب غدوه مقال حول المواجهه التونسيه الجابونيه وبعنوان الخامسه لمن على المواجهات ما بين الزوز فرق. كيف المغرب حاورت المدرب سامي طرابلسي اللي عبر على تخوفه من الانذارات في اللقاء هذايا. نعرفوا اللي 6 ملاعبيه من ليكيب ناسيونال متحصلين على اوراق صفر، دونك اوتوماتيك جمال تراوي قربي وغيره. تفضل. غدوه معناها نتصوروا اللي التشكيله باش يكون فيها تحويرات. نمشيو للشروق اللي في اللايون نتاعها غدوه باش نلقاو صوره الولد سيمير الكنزاري اللي هو يوسف المساكني وهو يتجاوز في زوز ملاعبيه من الجابون في كان انغولا 2010، والعنوان باش يكون تونس للجابون انا الزعيم. نلقاو زاده سامي طرابلسي يقول نريد المركز الاول ودخول التاريخ. نعرفوا اللي تونس في مشاركتها في الكان حتى مره ما لمت 9 نقاط في الدور الاولاني. نلقاو زاده مقال تحكي فيه على تشكيله الجابون وخصائص المنتخب هذا. باش نختموا مع صحيفه الصريح اللي باش نلقاو غدوه مراسله من الجابون نلقاو فيها مقال بعنوان بين النسور والفهود لمن ستكون الزعامه. كيف باش تحكي على سبب عوده العضو الجامعي شاب الخيريه لتونس، كذلك باش تنشر اخبار حول وصول عرض للمدرب الوطني سامي طرابلسي من قطر. ظاهر لي قطر قطره تستعمل في سياسه الراي قطره ظاهر لي من السياسه للكوره للرياضات الكل. قطر ماهيش مسيبتنا ظاهر. واضح. شكرا لك انور، كان هذا معرض الصحافه واهم العناوين باش نلقاوها غدوه. شكرا. البدايه باش تكون
مع معرض الصحافه مع كانور فطناسي. مرحبا بك كانور. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالناس الكل، مرحبا بمشاهدي قناه اسمع. كالعاده باش نبداو مع معرض الصحافه كما قلت انت. كما نعرفوا اللقاء المنتخب التونسي يعني كي غيروا فيه، هذاك علاش ممكن الصحافه صعيب كونها باش تخلط غده وتكتب على اللقاء هذا. هذاك علاش باش نبداو كالعاده بالمغرب، صحيفه المغرب في صفحتها الرياضيه غدوه باش تتحدث على منتخبات المجموعه الرابعه اللي باش تلعب غدوه، وعلى المنتخبات اللي باش تواجه منتخبنا في الربع النهائي غانا وغينيا ومالي. مقال عنوانه ثلاثي في مرآة النسور. كيف نكملوا مع المغرب باش تكتب على حارس المنتخب الاحتياطي معز بن شريفيه اللي تم نقله للمستشفى، يعني تعرض الوعكه صحيه، لكن الحمد لله كما ريناه اليوم معز بن شريفيه لاباس. نمشيو للشروق باش تنشر في عدد غدوه مقال حول اختيار الصحافه العالميه ليوسف المساكني ضمن افضل 4 لاعبين عرب في الدور الاول من الكان. غدوه زاده شروق باش تحكي على العقود الجديده اللاعبين المنتخب الوطني التونسي على غرار عمار الجمل وكيف عصام جمعه. مادي باش نختم الجوله نتاعي اليوم بمقال نزل اليوم في صحيفه جول. المقال هذا حوار مع زميلنا سمير السليمي. سمير السليمي الصحفي اللي حاوروا قال له باش ترجع على مجال التدريب ولا لا؟ سمير قال له اي نخمم باش نرجع. دونك انا نتوجه للفرق نقول لهم حاضروا بروسادون وحاضروا دونتيفريس. سمير السليمي معانا ما نجموش نفرتوا فيه. هذا اعلان مجاني لي انا وفاجئني به في باريس. نحن ما نجموش وفي الكواليس كنت معاه نتكلم ما جبدليش جمله على الحكايه هذيا. سوربريز. نذكروا حاجه اخرى، سمير باش يدرب صحيح، مش يرجع ساعه الفريق تاع نسمه اللي انت تلعب فيه بالطبيعه ظهير ايمن واللي اساسي فيه. مادي من توا نحضر في روحي باش نكور. اذا كما لاحظوا الساده المشاهدين انه ضحكه موجوده على البلاتو اليوم، رضا كبير قلنا اجماع الاعلامي المصري كان موجود معنا عن طريق الهاتف. باش نبداو حصتنا اليوم، حصه كنا نتمناو نحكيو فيها كان على كرة القدم، لكن نبداو معاك أنور مع معرض الصحافة. تفضل. بيه مادي، أنا جوست قبل ما نبداو مع معرض الصحافة حبيت كلمة، حبيت تحية للزميل شوبير اليوم اللي كان متأثر برشا بعد المشاهد اللي كنا نشوفوا فيها توا واللي كانت حصلت بعد مباراة الأهلي وبورسعيد. بيه اليوم مهدي الصحافة بتبيعها باش تحكي غدوه، بتبيعها باش تحكي اكثر تفاصيل على هزيمه المنتخب الوطني التونسي البارح. جريده المغرب تكتب بعنوان تاهل مشوب بالحيره والارق والمطلوب بذل العرق. الحيره اكيد تحكي على المدرب سامي طرابلسي بعد المردود اللي كان وراه البارح ثلاثي الوسط، يعني وسام يحيى والراقد والساحي والعيفه كذلك في قلب الدفاع. تتحدث على حيره ممكن في التشكيله في المباراه القادمه. نفس الصحيفه المغرب غدوه باش تنزل حوار مع سامي طرابلسي زاده يقول الكره ليست علما صحيحا. نمشيو مع لابريس مهدي بعنوان غدوه بابي بعنوان الافلام غالومي. حكيت على مستوى اللاعب اللي وراهم لاعبيه منتخبنا البارح. نلقاو زاده مقال حول اللاعب اللي غادر المنتخب عادل الشادلي بعنوان اي نون بو بلو. حكيت على عادل الشادلي والفتره اللي كان عداها مع المدرب روجيه لومير، وحكيت على فتره البطاله اللي انتشلوا منها النجم الرياضي الساحلي واللي هو ما كانش يعني ما كاروش غادر المنتخب في التوقيت هذايا خاطر كان ممكن ياثر سلبا على زملائه. حكيت زاد لابريس على ايمن عبد النور اللي قاعد يتالق من المباراه الاخرى وكتبت بعنوان بلو او بلو غران. واضح. شكرا لك انور. يوصلنا اخبار ايضا انه توا رسميا الترجي mais également la prestation des gardiens de but tout au long de cette compétition. لكن البدايه كما كل يوم باش تكون مع انور الفطناسي ومعرض الصحافه. مرحبا بك انور. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالحضور الكل ومرحبا بمشاهدي قناه نسمه. مهدي كما نعرفوا وين ما فما ايفينمون كما الكان الصحف ديما تمشي للفنيين والمدربين وتحكي معاهم على مردود المنتخبات وخاصه المنتخب الوطني التونسي. هذاك علاش الانوار اليوم في عدد نتاع اليوم حاورت المدرب السابق للمنتخب فوزي البنزرتي اللي قال الترشح اخفى عيوب المنتخب ومشاكلنا كبيره في الدفاع. نذكروا اللي الدفاع نتاعنا في النسخه هذه قبل 3 أهداف في 3 مقابلات وترشح ب6 نقاط، لكن في كان 2010 مع المدرب فوزي البنزرتي قبلنا 3 أهداف وحصلنا 3 أهداف وما ترشحناش كما نعرفوا الناس الكل. نمشيو للشاهد التونسي تحدثت على تاريخ المواجهات ما بين تونس وغانا وكتبت الافضليه لغانا. لهنا نذكروا اللي طرابلسي وملاعبيته امام فرصه لدخول التاريخ في تحقيق اول انتصار ضد غانا في الكان يعني في بالضبط. خاطر برشا عباد يقول لك اول انتصار ضد غانا، لا هذا ينجم يكون رابع انتصار ضد المنتخب الغاني لكن في اطار كاس افريقيا للامم.
في اطار كاس افريقيا الامم هذاك في الكان يعني ما نمشيو للصباح اليوم قدمت بعض الاحصائيات في الدور الاول من الكان وكتبت رحل الدور الاول فماذا ترك في الذاكره لهنا. مادي انا كي نقرا ديزارتيكل كيما هكا نفرح على خاطر المواضيع هذوما قاعدين نتطرقوا لهم نحن كل يوم في البلاتو هذاك علاش الصباح والصحف الاخرين قاعدين يتبعوا فينا بالكدا باش يلقاو ما يكتبوا من غدوه. نمشيو للتونسيه ما فلتتش الفرصه باش تخصص ركن صغير تحدث فيه على جمال المناظر الطبيعيه في افريقيا وكتبت اليوم على شلالات فرانسفيل. باش نختموا مهدي مع الصريح شنو باش تكتب غدوه مش اليوم شنو باش تكتب غدوه باش تحكي على عيد ميلاد سامي طرابلسي. البادره هذه قاموا بها الاعلاميين التوانسه بادره فرحت سامي طرابلسي واكيد سامي يعرف اللي في صوره يعني كانوا اخطا ولا حاجه كيما فرحوا به اليوم الصحفيين اكيد باش يفرحوا به بطريقه اخرى كي يغلط. شكرا لك انور الفطناس. اذا هذه اهم العناوين بالطبيعه اللي باش نلقاوها في الصحف اليوم وغدوه خاصة. أيضا الكواليس معك محجوب الأمامي لك البداية باش تكون مع معرض الصحافة ومع زميلنا نور الفطناس. مرحبا بك نور. مرحبا بك محجوب، مرحبا بالحضور الكل ومرحبا بمشاهدي قناة تسمع. قبل ما نبداو بالصحافة أنا مادي ديما وين نطلع بلاتو أصحابي يقولوا لي عمل لنا ديديكاس في البلاتو. اليوم عندي صاحبي باش نعمل له ديديكاسو إياد بن جمعة. أكيد إياد بن جمعة ولد زميلنا بديع إن شاء الله يا ربي يتربى في عز أبوه وأمه هكا. نمشيو المعرض الصحافة مادي بعد 48 ساعة من الانسحاب المر للمنتخب الوطني التونسي واللي حكيت عليه الصحف الكل. تقريبا غدوه برشا صحف باش يحكيوا على اللاعب يوسف المساكني. هذاك علاش المغرب غدوه باش تكتب يوسف المساكني اللؤلؤه باش تحكي على مسيره اللاعب هذا مع الترجي ومع المنتخب في الكان. نفس الصحيفه المغرب غدوه باش تحاور اللاعب باش تنزل حوار اللاعب سهيل براذي اللي قال مكاني في المنتخب موجود والطرابلسي ظلمني. ظاهر لي نعرفوا البوست نتاع لي دروا داولوا عليه برشا ملاعبيه نذكروا السويسي وسام يحيى بوسعايدي سويسي قبل معناها وسام يحيى والبوسعايدي ظاهر لي نجموا نقولوا اللاعب هذا هو لاعب معناها البوست نتاعو رير دروا ممكن كان ينجم يكون موجود. نمشيو للصريح باش تنشر حوار مع المدافع الدولي ايمن عبد النور اللي تحدث على علاقته الممتازه وعلاقه اللاعبين الممتازه مع المدرب سامي طرابلسي وظهر لي اهم شيء انه العلاقه تكون متينه وطيده ما بين الملاعبيه والمدرب. ما دامنا نحكيو على الاطار الفني موضوع كثر الحديث عليه من قبل ما ينسحب المنتخب وهو بقاء المدرب الوطني سامي طرابلسي والاطار الفني ككل على راس المنتخب او تعويضه وكثر الحديث انه نبيل معلول وقيس اليعقوبي باش يشدوا يعني المنتخب الوطني التونسي. هذاك علاش التونسيه اليوم تحدثت على نبيل معلول اللي قالوا انه تدريب المنتخب رهين بقاء طارق ذياب على راس الوزاره. لكن موقع جوهره اف ام اليوم قال اللي انور الحديد رئيس الجامعه ياكد بقاء سامي الطرابلسي وكيف كيف المساعدين نتاعو في المنصب نتاعهم. شكون نصدقوا التونسيه والا جوهره اف ام مهدي؟ ذا لي موضوع مزيان. السؤال يبقى مطروح سوف تكون مع معرض الصحافه واهم العناوين باش نلقاوها غدوه في الصحافه التونسيه مع نور الفطناسي. مرحبا بك نور. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالناس الكل، مرحبا بكل مشاهدي قناه نسمه. كالعاده باش نبداو مع الصحافه وكما نعرفوا اليوم تلعبت مباريات الدور نصف النهائي في كاس افريقيا. هذاك علاش الصحف التونسيه والعالميه حكيت على المواجهات والمنتخبات اللي لعبت اليوم. موقع راديو فرانس انترناسيونال كتب اليوم زومبي غانا ان دويل انجلوفون. في المقال هذا مدرب المنتخب الزامبي ايرفي رونار صرح وانه كان يقول وانه المنتخب الزامبي مرشح للذهاب للنهائي على حساب غانا. حاجه تضحك. ظهر اليوم حقيقه الميدان كالعاده حقيقه اخرى والمنتخب الزامبي انتصر على منتخب غانا. نفس المدرب غونار في صحيفه من السنغال اسمها لو بوبولير قال في مقال وتكلم حول اعجابه معني بالمنتخب السنغالي وعن امكانيته انه يدربوا بعد تجارب في افريقيا في غانا وانغولا وحاليا في زامبيا. هو يمشي التعليق السمير كيفاش تفسر ان مهاجمين المنتخب السنغالي الكل بعد انسحابهم من كاس افريقيا الامم سجلوا في البطولات نتاعو، موسى سو ديمبابا وغيرهم سجلوا في البطولات نتاعهم. ممكن تكون رياكسيون بعد كوب دافريك ممكن خاطر السنغال عنده ملاعبيه كبار، قلنا عنده ملاعبيه كبار برشا لكن ما عندوش اكيب، بصراحه ما عندوش اكيب المنتخب السنغالي. شيء اللي وراه معناها مردود هزيل برشا على كل الخطوط، وبالتالي احنا عمرنا ما شككنا في امكانيات الفرديه للملاعبيه نتاع السنغال، لكن جماعيا الكره تلعب جماعي وبالتالي المنتخب السنغالي ما كانش على المستوى الجماعي في المستوى. انور اذا التصريحات هذه تاع ايرفي رونار كانت قبل المباراه وقبل الانتصار وقبل الترشح، هل الانتصار هذا والترشح باش يغير حاجات في الوجهه نتاعو ولا السؤال يبقى مطروح؟ تفضل. نمشيو مع الصحف التونسيه مهدي. غدوه نبداو مع المغرب اللي باش تكتب حول تاكيد بقاء سامي طرابلسي وعلى مباراه وديه باش تجمع المنتخب الوطني التونسي بمنتخب البيرو. نواصلوا مع اخبار المنتخب والمدرب سامي طرابلسي وباش نختموا مع
انترفيو كان قام به المدرب سامي طرابلسي مع السريع، وكان حكى فيه على الخلاف ما بينه وما بين عادل الشادي، وحكى زاد على حقيقه الاستغناء على خدمات وليد الهشري في الكان هذا. واضح. انت مادام جبت على بطبيعه المكتب الجامعي وقرار تثبيت سامي طرابلسي لانه العقد نتاعو ينتهي في 2013. نذكروا اليوم النصاب لم يكتمل، هذاك علاش لجنه التصرف بالجامعه قررت لعب مقابلات بقيه الموسم بدون حضور جمهور، وهذا يخص الاربع بطولات الرياضات الجماعيه بطبيعه كره الطائره، كره السله، كره اليد وكره القدم. ودعوه ايضا الى مكتب جامعي يوم الخميس القادم لتدارس امكانيه عقد جلسه عامه خارقه للعاده وانتخابيه من عدمها سوريا قبل ما تروح مباراه وديه ايضا ضد البيرو. كنت حدثت على يوم 29 فيفري في ملعب الشادلي زويتن. هذا اهم العناوين. اهم العناوين مهدي اللي باش نلقاها بطبيعه غدوه في الصحف التونسيه. شكرا لك. اذا البدايه سوف تكون مع مباراه، البدايه مش باش تكون مع المباراه، البدايه باش تكون مع انور فطاسي. مرحبا بك انور، معرض الصحافه بطبيعه على غوفي بريس معك. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالحضور الكل، ومرحبا بكل مشاهدي قناه نسمه. كما كنت تحكي وكما كانوا يحكيوا الوخيان، مقابله مجنونه، واكيد المنتفع الابرز هو الصحافه بطبيعه باش تحكي على المقابله هذه، لكن مش غدوه مهدي، على خاطر كما كنا نتبعوا المباراه كي غير وفات، دونك الجرايد ما لقاتش الوقت، حتى الصحافه الالكترونيه كنا نتبعوا ما خلتتش باش تحكي على المباراه هذيك علاش اليوم اخترنا باش نحكيو على زوز مواضيع، يعني بعاد شويه على المقابله هذيا، باش نحكيو موقع كوره، حكي على حفل الاختتام اللي كان صار اليوم في الجابون، واللي كان كما نقولوا بطراز اوروبي. اليوم شفناه موقع الفيفا كتب زاده حول النهائيات الاجمل في تاريخ الكان. المنتخب الزامبي كما ورانا اليوم المردود اللي وراهونا، المنتخب الزامبي وين ما كان حاضر في النهائي الا وكانت المباراه ممتازه ومجنونه كما رينا اليوم. كان حاضر عام 74 وعام 94 واختاروا موقع الفيفا يعني المباراه النهائيه ذي وكونها من اجمل المباريات. واضح. معنا شيء اخر يظل في انتظار ابرز العناوين. نستناو المناشطات بالطبيعه باش نحكيو على الملف هذا المهم، باش نحكيو ايضا على كواليس الرياضه ونستقبل في هذا الاطار انور الفتناس. مرحبا بك انور. مرحبا بك مهدي، مرحبا بالضيف ناسي حاتم، ومرحبا بالمحلل نتاعنا الخشان اللي توحشتهم انا بيرسونيلمون. كل اسبوع هذاك باش تكون عندنا يغيك نحكيو فيها على الكواليس، نحكيو فيها على الملف. مخبر جديد في قطر باش يحل، نتصور هذايا قبيله سي حاتم يقول معناها اللي كان فما نشاط ومع ذلك معناها كانت فما خلال، فما بالك توا باش يحل مخبر قطر، اكيد معناها نتصور عندهم لي مويان معناها باش الناس الكل تولي تمشي معناها للسوق المارشي اللي كان عندنا، كان يجيو لتونس من مصر ومن البلدان المغاربيه، باش يولي الناس الكل توا تمشي لقطر. والله بالنسبه